اجا هنا. هل انت عندك الثقة في القضاء؟ اذا ما عندكش الثقة في القضاء عدي الفيديو هذا على خاطر ما تستحقش تسمعني. اما اذا عندك الثقة في القضاء لازم نحكي لك حكاية البطة. يقولوا ناس قبل إذا ريتها تمشي كيما البطة وتعوم مثل البطة وتنق كيما البطة، أعرف راك قاعد تشوف في بطة. يا دكتور مش ديما صحيحة حكايتك راهو، وكي تطلع بطة لعبة تبقى بطة. اي مش مدخل القضاء في البطة. صحيح انتوما ما تعرفونيش، أما في الدنيا نجم نكون إنسان ساذج ونعقد النية، ونجم نصدق اللي في بلادنا تونس كل شيء فيه خور إلا القضاء. سبحان الله، نزيه وخطير. كيف قضاء بلادنا يتهم الناس بتفاهات كأنه قضاء فاسد، ويسجن الناس بتعلات فارغة كأنه قضاء فاسد، ويظلم الناس كما أي قضاء فاسد. يعني النجم نستنتج اللي هو ماهوش قضاء فاسد. على خاطر يا دكتور ما نسمحلكش ساعة أولا، وثانيا ريتها في تيك توك اللي تونس من أحسن القضاء في العالم. وزدت حكيتك متاع البطة متاع قبيلة، عطيتك contre-exemple، قلت لك نجم تطلع بطة لعبة. إيه عندك الحق، والقضاء في بلادنا لعبة سياسية قذرة، والبناء والتشييد اللي وعد به الرئيس واقف على أسس القهر والظلم، وباش تطير منه البركة اللي هي بطبيعتها طايرة. وماك تعرف ما بني على باطل فهو ما بني على باطل فهو بطة.